السلام عليكم. أقول يا أبو شاكر، إيش رأيك في هالجو الطيب هذا، هالبراد هذا والجو؟ والله يا أخي، والله صادق، والله براد. أي براد يا أخي، والله أنا حاسس إنه برد يا رجال. يا أخي يا أخي خسرت هذه، ما تعودت على حر إني يحرق لك استك يا أبو شاكر. يا ابن الحلال خلنا من علم هذا، لكن هذه بداية البرد. بداية البرد يقول لك هبت بالشمال وبردها شيء. احنا شمال الجزيرة دائما احنا في نجد الحين، لكنها قريبة من الشمال، والشمال بردها شيء. اما جنوب المملكة والله انها دافية يا اخوك، والله انك صادق. اي والله صادق ابو شاكر، بجنوب المملكة انها دافية. لكن يا اخي الحين انت وين رايح اليوم؟ والله يا اخي اني بروح المص في شعب عطف هناك، بتصيد لي طيور واكاوع وصقايع ورمادية ودرج يا اخي الدرج والله بهدلوني، اللهم الدرجة بهدلت. يا ابن الحلال انتم مالكم مال الدرجة؟ والله يا اخي انها بهدلتني. انا اقول لك روح عند شعب السلمان هناك، تلقى هناك طيور رمادي رميدي، هاي رمادي وعندك خطاطيف تجي ان شاء الله. لا يا رجال ما عليك، ما راح تصيد في المعطف هناك وبيجيني ولد حسحوس هذا بن صراح، ولد صراح بيجيني، وبيجيني ولد شداد، وبيجيني صنبور، وبيجيني طقه حقيني كان معي تصيدوا معي، بقعد معها كيفك ابو شاكر. لكن يا ابو شاكر انت عارف والله يا ابو شاكر، انا بدنا نصيد معاك ونقعد معاك في هالمحل هذا، لكن كانت تعرفني انا رجال مشغول بهال اللي تخبر هذيك، ولا بروح. خلاص روح بكيفك، انا بعد استنى ابو صراح والشداد وصنبور، بس انا بصيد معهم طيور. والله يا اخي انا مره اخبرني صيد شو اسمه هذا صعبه، من صدر من حد صدور نبلها من شداد من نباله. والله انا طاحت الصعيد، رحنا طبخناها سقاسه منها 6 انفار، كل واحد له رجل، كل واحد له قطعه لحم. لا يا اخي الله في القراده يا اخي، هما صعبه. هذا صعب والله، انا اعطاه بسم كلها يا اخي، ما انك والله يا اخي ما صعب، ما من الصعب يا اخي. وش تبغى الصعب يا اخي؟ خله يعيش الصعب، شكلها حلو وطيب وخلاص. صعب عليك بالرمادي، الرمادي والله انها طيبه. ولا القماري، هي القماري يا حالات القماري، ولا الدخيني والله. ايه خلاص انا عاد ابو شاكر علمتك ارشدتك، لكن ما اني اشوفك ما تسكي. إيه بكيفك يا رجل، روح. انا بشوف شغلتي. الله يحفظك، الله السلام عليكم، اشوفك استقبلك، سلام.